المنتج اللي عندي الحين اسمه مانجو انجري بيردز بوبا. الاسم بس خطير يا جماعة. هذا المنتج تلاقونه في تشوبا تاي بابل. شكله حلو، الوانه حلوه ان شاء الله. عاد في التصوير يعني التصوير ما يظلم الالوان. وايد ثيك، وايد حلو. طعم المانجو فيه لوذة. انا لعوزت من الدنيا، انا خليني اكل من اللي فوق. حبيت. انا ما رش فيني كل على الحلويات. طعم المانجو فيه مركز، سموذي يسوى ان انتم تطقون الدرب وتشيكونه. تقييمي حق هذا المنتج بالنسبه حق شراب سموذي 8 من 10.